شي سويته هنا. لازم شنطات تكون معي. كل شيء سويته؟ كل شيء اسويه لازم شنطات تكون معي. بس فقاعد انه يعني بالنسبة لي شيء كبير بالنسبة للشنطة. بس يلا شوف، أنا عارف إن هذه اللعبة ولا هذه القوانين، بس كان لازم هيجي يوم كده، سواء أنت أو هي، فاهم؟ يعني كان لازم، أنا عارف، كان أنا لازم عارف، هيجي اليوم. أنا عارف يعني إنه كذا لازم يجي يوم، بس إنه في لحظة تحس إنه لا شعوريا، فاهم كذا، من غير قصد يعني. أيوة، لا لا، ما إنه حقك كيف يعني. أقول لك، إنه من غير قصد يعني كذا، إنه بيجيك أشياء. احنا كلنا معك يا علوج. لا، المسألة مو الفكرة، مو فكرة كذا، إنه فكرة يعني شنطات كثير وقفت معي كثير يعني، هنا في ال backstage كثير يعني، كانت بتسوي أشياء يعني بس عشان أكون مبسوط يعني، حتى لو شافتني متضايق وهي متضايقة تكون مبسوطة عشان، فاهم يعني؟ يعني عسل من جد، طيبة لآخر شيء في الحياة.